ان شاء الله احنا هسه بنص. هون الدنيا احترقت، تخبل اجواء، تخبل ما شاء الله، اجواء تخبل تموت. شنو رايك؟ اجواء كلش حلوه. يعني صوتي مطبق فرنو. فيها صوت من تشجيع. اي والله. ونرحب بالاحمر. اجواء تخبل بلوسيل، ما شاء الله ما شاء الله، تخبل اجواء. السلام عليكم. عليكم السلام. شلون الاجواء؟ والله الاجواء تجنن، يعني اجواء الدوحة كلش حلوه، والحمد لله والشكر قدرنا نلتقي باصدقائنا من كل الدول. التقينا بعلاوي، قدرنا نلتقي بعلاوي اخونا من السويد، عراقي عايش بالسويد. اجواء الدوحة ما تنوصف. اليوم احنا مدينة لوسيل، يعني مدينة لوسيل اللي تتوج بها ابو دياغو، والله لا يوفقه ان شاء الله. اجواء كلش حلوه. السلام عليكم. قول شلونكم؟ الكاميرا، سلم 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 على الكاميرا. السلام عليكم. على قولة زلاتان 10 point، 10 نقاط، كل شيء قطر، اكل، حياة، بناء تحتية، بناء سحبات، ما ادري شو يسمون، بنكات، كل شيء. ناطحات سحاب. ناطحات سحاب. صوتي متت. اهلا بكم عروض، مرحبا ناس. والله اجواء خرافية تخبل. ما شفتوا هسه الفرقة العراقية، هاي الفرقة بصراوية من البصرة، تحياتنا للبصرة. شفتوا العرض؟ خلص العرض. عرض مال استعراض الدول كان كلش ممتع، بطريق لوسيل تحديدا الدوحة. الدوحة طريق كلش حلو، شارع يخبط، كل الدول شاركت بهذا الاحتفال. روعة. تعالوا ويانا، تعالوا ويانا، خلنا ناكل، متى تجوع؟ تعالوا. اهم شيء ما ننسى شاي، شاي وشنو؟ اليوم عازمين جيلان على شاي عراقي وشوت عراقي. شاي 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 وعسل. احنا ابو الصوت. شنو رايك بالاستعراض؟ والله فد شيء يعني مو طبيعي، ما ينوصف يعني. اقدم لكم حسن من طبعاً. البصرة. من احسن اليوتيوبريه اللي تعرفت عليهم بحياتي، اليوتيوبر جيلان العراقي، يعني فيديوهاته كلش ممتعة. الله يعزك. جاي يبدع الصراحة، يبدع. وما لازم اذكر حلاق. العلاقة مالته 100 100. شرفت بمعرفتك اخوي الغالي. وين محلك بالبصرة؟ محلي بالبصرة قضاء شط العرب. تعالوا هلا بيكم. هو تقولون اسمي خصم لكم 10%. حجي خصم 10%، يعني الحلاقة تصير ب 2000. يدللون وين زي. يا بس خير. طبعا. هاي اخر رياضة نلتقي قيلان لان راح يرجع للسويد. اي والله، هاي اخر يوم. باكر ان شاء الله راجع للسويد، للبرد القارس تحت الصفر، كله كله يتحملون تحت. صراحة تمنينا يبقى بعد اكثر، يمدد. بس كان ما يقدر لانه حكم شغله. اي والله. ان شاء الله نشوفه بطوله ثانيه. ان شاء الله، ان شاء الله. نلتقي بالسعوديه. ما اقطع بعد. تعالوا ورانا. قاعد ندور على مطعم، اريد اكل، متت متت جوع. طبعا اذا بس سمعوني صوت، نسيت السماعه، المايك نسيته بالفندق، مشكلة هاي، سامحونا سامحونا يابا. بس هالمقطع، ان شاء الله المقاطع الجاية موجود كل شيء متوفر، وراح نصور لكم يعني مقاطع كلش راح تستمتعون بيها. نتمنى تسوون like واشتراك للقناه، ويستاهل اخونا جيلان، وادعموا المنتج الوطني العراقي، يستاهل جزيل الشكر. شكرا شكرا. لا لا، هنا فردنا كلها راح تسمعك ان شاء الله. هلا ونسو. حبيبي جيلان. شلونك ليوي؟ الحمد لله. شو اخبارك؟ هذا. جوعان؟ والله كلش جوعان، ماكلين قبل اللعبه. امر، شو تريد؟ حبيبي. شو تريد؟ لا، فد معون قوزي على التمن، يستاهل. جيبوا له طلين. طبعا هنا وصلنا المكان انه يشوفون اثار الدول العربية او اثار الدول المشاركة في بطوله كاس اسيا. فاول ناس احنا قدام اثار بابل، وهو دولة العراق. هي تدرككم الكاميرا، شوفون هنا اثار بابل. طبعا سوالف هنا مثل اثار بابل. السلام عليكم. هاي هنا شو تسوي؟ نسوي فن تعبئة الرمل. تعبئة الرمل، ها؟ مثل هيك سوالف، هاي هيك سوالف، يعني اسامي مشعل، عبد الله، امل، مشعل، خديجة، مشعل هواي هواي مشعل. الاسم بالخير؟ محمود. محمود، على راسي والله. على راسي. تسلم. مثل ما تشوفون هنا اكتب اسمك في رملة ملونة خلال 5 دقائق. هاي يعني هو يكتب الاسم، هو طبعا هو يكتب الاسم للاسم اللي تريدوه، يعني إيه، تشتروه. مشكورين حبيبي حبيبي. هاي اثار بابل، هاي سمك جمهورية العراق، اسد بابل اكيد من اسد الرافدين اللي بالبطولة قاعد يبدعون ما شاء الله. اسد بابل مخلوق. هاي ايات الكتابة، سبحان الله. خلينا نشوف هنا، تعال خلينا نشوف هنا شكو. السلام عليكم. هاي. ايوه، هاي هي. حبيبي. هاي البسبوسه اللي بدور عليها، هاتي يا فايد اللي عندك. بسبوسه تخبل. بيش الكيلو؟ في هاي ب 100 وهاي ب 150. هاي بسبوسه فلسطينية. تحياتنا الشعب الفلسطيني. راسي والله حبيبي. الله يحفظهم ان شاء الله وينصرهم. يسعد قلبك، على الله راسي. يعزك الله يعزك. وجه لك رسالة اذا تريد. من وين؟ من العراق. والله حياكم الله، والله بتنوروا محلكم كبير. حبيبي حبيبي، تسلم تسلم. والله راسي والله حبيبي. تسلم راسك حبيبي، الله يرزقك ان شاء الله. الله يسعدك. مع السلامة حبيبي. جربنا البسبوسه الفلسطينية، ما شاء الله طعمه يخبل. بس احنا يا اثار فلسطين، هاي خريطة فلسطين، اثار فلسطين مثل هاي، مثل ما شوفوا من هون. طبعا جيلان اليوم راح اخذك لاكبر stage مال الحفلات موجود بلوسيل، اللي داخل شارع لوسيل. يلا مشينا خلينا. الثقافة الصينية هنا مو يعني مو هو شيء، هو بس يعني نبذة شوية عن كل دولة. بس احنا هسه حاليا ثقافة الصينية هسه مثل ما تشوفون قدام، نشوف هنا الأجواء الصينية هنا. Hi hi، hello. Sorry. No problem. 这是中国植物萃取的精油，然后进行纹绣的。Sorry. Yes. Okay, I know, no. Okay. Thank you. How much this one? Alright, so 6,000. 600. Yes. ريال. لا، 600 ريال، yeah. Oh, so, yes. هاي شو اسمه سوالف سوالف. حد هنا. هاي يا جماعة مثل مال سيارات العاب اطفال هاي. यार، आपका प्यार lucky Tarar. What a boy यार, man. Please guys, support, like, share, subscribe this channel and his amazing, his wonderful content. He's created Asia Football Cup 2024 and all the best, bro, for this. And yes guys, if you want any show of India, please contact us. आपका प्यार lucky Tarar with all the team. Yes guys, and coming for your Namaste. celebration. अगर आपके यहाँ कोई celebration है, if you have any celebration, contact for the India team. Love you all. आपका प्यार lucky Tarar. Thank you, my brother. نمشي بلوسيل على الإعلام جوي، علم الصين، ما ادري مين، على تايلاند. تمشي، شوف احتفالات حلوة، احتفالات. Yes. Your name, ID name? كيلان، يوتيوب كيلان. Your country? Yes. Listen, أنا no internet. Okay. Give me selfie. Thank you. Oh, welcome. करो। Video. اغاني حلوه خليجيه. ذهب ذهب، مو قدام. إيه. قلبي. تعال خلينا نلعب، تعال خلينا نلعب. عندنا هنا واحد طفل يريد يلعب. تعال خلينا نلعب. خلنا لعبه. تعال تعال. تعال شباب، خلينا نلعب. السلام عليكم. تعال. السلام والرحمة. ابننا يريد يلعب خطيه. حبيب قلبي، تفضل. اضربوا لهم ضربه. يلا جيب. ضربة القاضية. جيب انه كم يده اقوى؟ هو. امسك انت الخفيفه، خذ انت. ليش خفيفة؟ يدك اقوى. يلا ابدي. انت لا. جيبها جيب. جيبها مو؟ شوف. جيب الكاس، جيبه. جبناها حتفوزوا بالكاس. والله. والله. يا. الحين نمسك ايمن حسين، يلا. انا هسه عشوار. قوية، تكون قوية، هاي مو زين. قويه في ايده. انا العشوار هو يجيبها ويطقها. يلا. انا عشوار ما اعرف عليه من. يلا. نطقها انت. يلا. شنو؟ جيب. وانا اريد اجيب لك اياها. ما حد شاف، يلا يلا. وانا اريد اجيب لك اياها. روح. ليه ما شوف شوف شوف. جيبها والله، لا لا لا، جيبها. خفيفه، والله انها خفيفه. جيبها جيبها. بس انا متعة متعة. العراق باذن الله حيفوزوا بالكاس وكاس العالم ان شاء الله. ان شاء الله. ان شاء الله. شي قصرت وياك حتى الثوب اشقنا. كمل كمل. لك وعنه. cut cut cut. شكرا شكرا. عندنا الاخ متونس اليوم. كلش full. ايش قد دافع اليوم؟ 260، اعطيني بورقه اليوم. قاطي قاطي. اجواء تخبل. شلبت انا بالاجواء تخبل، اكيد تخبل، بس هي انا ما عندي غير هالكلمه، تحملوني تحملوني. ايوه، العب العب، رده، يلا، ايوه، يلا my friend. Welcome sir, karak chai, coffee, dance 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 dance. Thank you. Thank you. رقص شامي خبل. كابتن، ابي رقصه، ابي هسه هاي. تعال ناكل. هسه ارضيه. العب العب، ايوه. الكاميرا، على الكاميرا جيلان. اي. I have this one, 17. Cheeseburger. Okay, 17, this normal. تشيز برجر اقول لك. تشيز برجر bro. يعني هالقد كنت فهم جرام. تشيز برجر. Famous. يعني هي الكبرى هيك 33، ايش قد تطلع يعني؟ 33. إيه. 100 جرام. 100 جرام، يعني ايش قد؟ 12,000. السلام عليكم. Say hi to camera. Hi hi. Hi hi. Hi hi. Hi hi. يلا شو order شباب؟ ما عليكم، يقول ما تطيحونا شويه. شنو؟ لا انت. علاوي عنده كلمة حلوة. قلت لي ان امي تسلم عليك يعني وتقول طيحينا شويه نص. يا بطيحي له، طيحي له، خاله خاله. Discount discount. طيحي له، طيحي له، طيحي له.